السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية على شكل نجمة رأس السنة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل الله ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط سمك، بيكون ده سمك الخيط زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 ملم. هستخدم الأبيض والأحمر، لكن تقدري تبدلي الألوان اللي انت حباها. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي اكون دائرة سحرية على 2 من الاصابع، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط بالشكل ده، ارجع للخلف واجي تاني للامام، اجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف، الف ايدي الناحية التانية. هنا بيكون اتكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى واسحب الحلقة التانية من تحتها والف ايدي الناحية التانية. هخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية، زي ما احنا شايفين ان الاتنين بيمروا من خلال الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل زي ما احنا شايفين. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. طيب اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف خيط واخرج منها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بكون ارتفعت السلسلة دي بتقفل الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت بتكون ارتفاعي للغرزة الاولى او جزء من ارتفاعنا للغرزة الاولى لو انا بشتغل غرزة اكتر من ارتفاع سلسلة. هنشتغل السطر الاول كله بغرز حشو، يعني هشتغل 6 غرز حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بعتبر طبعا ان دي السلسلة اللي قفلت بيها هي ارتفاع غرزة الحشو. بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة كده حلقتين، بلف خيط واخرج منه. لو حاسة ان الدائرة السحرية واسعة شد خيط البداية تضيقيها زي ما انت عاوزة. 2 3 4 5 6. هشد خيط البداية، بقفل الدائرة خالص زي ما احنا شايفين، سنتر او مركز الدائرة عندي، وبروح لأول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي تحت الضلعين، بدخل ومعايا كمان خيط البداية على الإبرة وبقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش زي ما احنا شايفين. بالشكل دوت كونت أول سطر عندي. تاني سطر بيكون مكون من عمود بلفة. هرتفع 1 2 3 وهعتبره أول عمود بلفة فوق أول غرزة. في كل غرزة بشتغل 2 عمود بلفة، وبعد كل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ بشتغل سلسلة مسافة. طيب ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين في نفس الفراغ هو ادخل اسحب الخيط واخرج. معانا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2، اتبقوا 2 هلف خيط واخرج من 2. كده عندي 1 2 وهاخد سلسله مسافه. هروح للفراغ اللي بعده اشتغل 2 عمود بلفه، 1 كمان في نفس الفراغ، 2 سلسله، الفراغ اللي بعده 1 كمان في مرة في نفس الفراغ، 2 وهكذا سلسلة 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة 2 عمود لغاية ما بخلص الراوند كله. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر كده كونت كام مجموعة؟ 1 2 3 4 5 6. يعني احنا اشتغلنا كده على 6 غرز بتوعنا. اخدت السلسلة، هروح بقى عندي هنا بعد 1 2 تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها، ولو لسه خيط البداية لسه معايا هخليه بردك معايا، بقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. لو هتحسي ان خيط البداية هيعملك مشاكل، خلاص لغاية كده ومفيش اي مشكلة، احنا اشتغلنا عليه كفاية. هبتدي اقص. بعد كده هبتدي امشي لغاية السلاسل يا بنات، مش هشتغل فوق الاعمدة، يعني بمشي بمنزلقة كمان لغاية العمود التاني ومنزلقة لغاية ما وصلت للسلسلة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. داخل السلسلة دي هنبتدي نشتغل بقى ايه؟ كأننا بنشتغل زوايا. هشتغل 6 زوايا، هشتغل عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ. برتفع بسم الله 1 2 3 وكمان عمود في نفس الفراغ، سلسلتين 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلف 1 2. مش هاخد اي فراغات ولا اي سلاسل، وهروح للسلسلة اللي بعدها اكون عمودين سلسلتين عمودين، وفي كل فراغ بشتغل عمودين سلسلتين عمودين. طيب الفراغ اللي بشتغل فيه فين يا بنات؟ بشتغل فوق السلسلة، بشتغلش فوق الاعمدة. كمان عمودين 1 2.
من فوق ما باخدش سلاسل ما بين كل مجموعة ومجموعة، لكن من تحت بسيب العمودين وبروح اشتغل فوق السلسلة عمودين سلسلتين عمودين لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. في نهاية السطر بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع، بردك بشتغل فوق السلاسل ما بشتغلش على الأعمدة، يعني بمشي بردك لغاية ما اوصل للسلسلتين وابتدي داخل السلسلتين بشتغل بنفس طريقة السطر اللي فات مع زيادة عمود لكل مجموعة. يعني انا هنا كنت بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، فوق هشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة، 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو كده 2 عمود، بعتبر طبعا الثلاث سلاسل عمود، 3 عمود، 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ هو كمان 3 عمود بلف، 1 عفوا 2 3. بعد كده هاخد سلسلة واحدة بس مسافة يا بنات، وهروح فين فوق السلسلتين اكون 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلف، 1 2 3، 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3 سلسلة. وممكن على فكرة السلسلة دي ما ناخدهاش، بس عشان خاطر الشغل يكون مرتاح بناخدها. هكمل السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اخدت اخر سلسلة في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة، بردك بمشي لغاية السلسلتين، وفي المرحلة دي هبتدي اشتغل طبعا ده السطر الاخير اللي هيكون عندي باللون الابيض. فوق السلسلتين المرة دي هنبتدي نشتغل 8 عمود بلفة من غير اي سلاسل، 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم اول عمود عندي، وبعد كده 2 3 كده عندي سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8. اصبح معايا 8 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين. فوق السلسلة هاخد سلسلتين 1 2 بالشكل ده، هروح تاني فين هروح فوق السلسلتين اكون كمان 8 عمود بلفة، سلسلتين 8 عمود سلسلتين 8 عمود سلسلتين 8 عمود، بالظبط نفس اللي انا اشتغلته هنا بكرره لغاية ما اوصل للسطر ايه اللي اخر السطر. في نهاية السطر بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. بعد كده في المرحلة دي هبتدي اغير اللون للون الجديد، ابتدي بقى استخدم اللون الاحمر، هسيب منه مسافة والف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء، بقفلها عقدة بداية وبسحبها من الحلقة اللي عندي باللون الابيض. هسحب بقى اطراف الخيوط عندي كلها في الخلف. هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ مش هشتغل على حرف الفي اللي هي طبعا الفراغ الصغير اللي عندي فوق، هشتغل ما بين الغرز. تمام، همشي بس بمنزلقة لغاية المكان دوت عندي، او مفيش مشكلة ممكن من نفس المكان ارتفع سلسلة وادخل فين شايفين ما بين العمود الاول والتاني، هدخل اشغل غرزة حشو، والفراغ اللي بعده ما بين العمودين حشو كمان، وكمان واحدة حشو. طيب الفراغ اللي جاي انا عندي كده 1 2 3، الفراغ اللي جاي هيكون فراغ رقم 4، بشغل فيه حشو سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ حشو بالشكل ده، ارجع اشتغل هنا واحدة حشو 1، واللي بعدها الفراغ اللي بعدها 2، والفراغ اللي بعدها الاخير 3. هيقابلني هنا يا بنات بقى ايه زي ما احنا شايفين اللون الابيض، ممكن اكمل شغل بيه لغاية النهاية، وممكن خلاص في المرحلة دي اسيبه. لو انتي مش عايز تستخدمي ابرة التنظيف هتكملي الشغل عليه لغاية النهاية، لو بتستخدمي ابرة التنظيف خلاص سيبيه في المكان ده مفيش مشكلة. هبتدي في فوق السلسلة دي ابتدي اكون غرزة نصف عمود، ارجع تاني بس عشان نشوفها بنشتغلها ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم. كده عندي غرزة نصف عمود كمان غرزة نصف عمود،
هشتغل غرزة عمود بلفة ساقط، بس فين يا بنات بقى؟ مش في الفراغ ده، هنزل الفراغ ده، هلف الخيط على الإبرة وهنزل مش هنا، لا هنزل في الفراغ دوت اللي ما بين السطر، اللي هو طبعا السلسلة اللي ما بين كل مجموعة ومجموعة. هنزل أدخل هنا، أسحب الخيط وأخرج، وألف الخيط وأخرج من حلقتين، وألف الخيط وأخرج من حلقتين بالشكل دوت. أكون إيه، رفعت المكان زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. أرجع فوق هنا أشتغل 2 نصف عمود كمان، 1 2 زي ما احنا شايفين. بيكون عندي الشكل دوت يا بنات زي ما احنا ايه شايفين. ارجع تاني اكرر، عندي هنا اول عمود وتاني عمود، ما بينهم بشتغل حشو، والفراغ اللي بعده حشو، والفراغ اللي بعده حشو، يبقى كده 3. الفراغ رقم 4 بشتغل حشو سلسلة، بس كده وسعت مني الخيط شوية، تاني عفوا حشو سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ حشو. ارجع تاني يا بنات اشتغل ما بين الأعمدة حشو، والفراغ اللي بعده حشو، الفراغ ده مش الفراغ ده، حشو تاني. رجعنا تاني المكان السلاسل زي ما احنا شايفين، نصف عمود فوق السلسلتين، كمان نصف عمود، عمود بلفة 1 بس بيكون ساقط زي ما احنا شايفين. ليه ايه؟ لمكان السلسلتين اللي تحت، مش السلسلتين اللي فوق، لا السلسلتين اللي تحت. وارجع تاني في بقية السلسلتين، السلسلة التانية بشتغل فيها كمان 2 نصف عمود، 1 2، وبكمل كده لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بنقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بيكون طبعا السطر اللي جاي هو السطر الاخير معانا. برتفع 1 2 3، وفوق كل فراغ بيقابلني بشتغل عمود بلفة 1، ما عدا طبعا مكان السلسلة اللي هي ما بين 2 حشو بشتغل عمود سلسلتين عمود، او عمودين سلسلتين عمودين زي ما احنا حابين. لو حابين نزود العدد مفيش اي مشكلة من عمود زيادة. انا كده اشتغلت فوق اول فراغ ال3 سلاسل واعتبرتهم عمود. هروح للفراغ اللي بعده كده عمود عمود، وحتى كمان غرزة الحشو اللي ما بين السلسلة، يعني هي اللي هي حشو سلسلة حشو، بشتغل فوق الحشو بردك يا بنات. تمام، لغاية ما وصلت للسلسلة في المنتصف ما بين الحشو الاتنين بشتغل عمود سلسلتين، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. ارجع اشتغل فوق الحشو نفسها عمود، واشتغل بقى فوق كل فراغ خلاص يقابلني عمود بلفة 1، عمود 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 عمود، لغاية ما بوصل للسلسلة. وزي ما اتفقنا مع بعض فوق الحشو اللي هما ما بينهم سلسلة، الاتنين الحشو اللي ما بينهم سلسلة بردك بشتغل عليهم عمود. كده احنا اشتغلنا فوق نصف عمود نصف عمود، ودي عندي هنا غرزة العمود بلفة بشتغل فيها عمود اهي، هنا نصف العمود فوقيه عمود والنصف عمود كمان، وفي كل فراغ يقابلني لغاية ما اوصل للسلسلة عمود عمود. دي الحشو اللي هي طبعا قبل السلسلة، وهنا عندي السلسلة بشتغل فيها عمود سلسلة 2، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. غرزة الحشو نفسها بشتغل فيها عمود بلفة، وأكرر بقى بنفس الطريقة لغاية ما أوصل إلى نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده بكون كونت خلاص الشكل السداسي وشكل النجم. أعتقد طبعا إن هي واضحة وباينة جدا معانا زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر. كده بكون خلاص وصلت لنهاية السطر ونهاية وحدتنا النهاردة، وبنختم مع بعض حلقتنا النهاردة في ثالث سلسلة ارتفاع. بقفل بغرزة منزلقة وبسحب الخيط من الحلقة اللي عندي وبسيب 10 سنتي، وببتدي بإبرة التنظيف بعد ما أقص الخيط أنظف الوحدة بتاعتي. طيب، طرق التشبيك اللي ممكن نستخدمها لوحدتنا النهاردة هما طريقتين أنسب لي استخدامهم طبعا لوحدتنا النهاردة. طريقة غرزة المنزلقة وشرحتها معاكم في فيديو خاص بيها على القناة، وكمان طريقة غرزة الحشو لو انت حابة تشبكي بطريقة ان بيكون عندك حواف بارزة من فوق، بردك ليها فيديو خاص بيها على القناة. وعندنا كمان أكتر من 10 طرق
او 10 فيديوهات خاصة بتشبيك الوحدات للبنات اللي دايما يسألوني عن تشبيك الوحدات بنشبكهم ازاي. تقدروا تراجعوا ال10 فيديوهات او الاكتر من 10، انا مش حاسباهم بالظبط، واتمنى طبعا ان هم يكونوا سهلين عليكم وينولوا اعجابكم. اتمنى ان وحدة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.